إذا بيوم حدا سألك مين هو أفضل طائر بقلد الأصوات، أتوقع أنك راح تجاوب الببغاء، وطبعا راح تكون إجابتك خطأ. طيب ليش خطأ؟ بالبداية اسمع صوت هالطائر. الطائر اسمه طائر القيثارة، واللي تغلب على الببغاء بمراحل تقليد الأصوات. طبعا هالطائر اللي سمعتوا صوته قبل شوي هو طائر موجود داخل مدينة حيوانات سيدني الأسترالية، والظاهر انه سمع صوت طفل قاعد ببكي فقاعد يقلد فيه، حتى انه بتقول المشرفة على وحدة الطيور بهالحديقة انه هالطائر قاعد يتدرب لمدة سنة حتى اتقن صوت الطفل. وطبعا طيور القيثارة موطنها الأساسي هو استراليا، وهي تعتبر من أفضل الطيور اللي بتقلد الأصوات.